ما تصعدين. ضرب الدنيا دحق دكشلح تراك سود عباية نعال. غير جاية. يعني بس السؤال هذا كل واحدة ايش فيك يا ولد؟ غير معروفة، غير لازم تكشخين. ليش ما تكشخين؟ هسه مو كاشخاني. اساس شلونك طالع بالشورت وبالشحاطه. منين تجيبين تراك سوداتك؟ ليش؟ بحر حلوات. من الفيج مالتنا. من الفيج؟ تحكه ولا تو شتين من الصالون طلعت تهمشين براسك. ما له علاقة، تضحكني الصدفيه. طبعا هذا الشيء مستحيل تشوفه كل يوم. حسب الله ونعم الوكيل. انت الله منطيك نعمه ومنطيك صحة وعافيه يا ولد. اذا عندك إيه هاي النعمة احمد ربك واشكره، احمد ربك واشكره. الله انطاك صحة وانطاك عافية وسواك بشر، يعني مو زين يسوي بالله سواك نفسي هذا. يعني تخيل انت نفس هذا دحك، تخايل دحق البنكه وين مخليها يم راسه يا اخي. دحق بس دق رجليش كبرهن بس دحق. السبلت بس مع السبلت. والسبلت مشتغل بصفة وما ما يقدر يجمد. نموت والله حارة يا اخي، يا اخي حارة. هاي من علامات الجمال. اللغلوغ. بربك مو شاب اخبل، مو كني امريكي بربك. زربه. حياتي.